وصل صوتك. سنة زرقوني متاع سونداجات متاع صبر الآراء البارومتر السياسي لشهر ماي، مدير عام سيجما كونسي. مرحبا بيك ابو بكر وكل فريق هوني. حيهم. شبيك هكا مستانس؟ لا هو نلوج على حاجه باش نقولها باش تفرح العباد ولا تطيب منهم ولا تخليهم هكا الويكاند جاي باش يتفرهدوا فيه. ما لقيت حتى الكره ما عادش تفرهد، سي با بوسيبل. معناتها خلقنا جو في تونس انه حتى شيء لا يفرهدنا. بون الويكاند هذا فما التمبيراتور باش تطلع وبراو بحروا وعوموا كسكروت. واحد من الزهروني يمشي للتي جي ام 500 مليم من التي جي ام للكرتاج درمش بدينار و200، كسكروت بدينارين، دبوزه جازوز بدينار و100 من عند العطار خذوها. فوالا نص فيتر هذه ومعاه صاحبته والا مع اصحابه يعدي عشيه ولا زوجته ولاده في شط اميلكار برا وشيخه انسان، واللي في سلقته يمشي يعوم في سلقته، واللي في الرجيش يعوم في الرجيش، واللي في بنزرت يعوم في بنزرت. تفرهدوا ونساو السياسه ونساو الدنيا كلها. واللي ما عندوش بحر واللي عندوش بحر يمشي يعوم في الشايح غالب. شوف سير الامور في اللي ما عندوش بحر. عندك اجابه؟ تعرفش قداش بعيده سيدي بوزيد على البحر، على مهديه سوسه، على البحر. معناتها فول دوازو هذا ما بين 100 و 120 كيلومتر فقط في العالم. 100 و 120 كيلومتر فقط. معناتها كلمة فقط يمكن فيها جوجمون. 100 و 120 كيلومتر راك على الليتورال، على الساحل. ما هيش زون انتيريور، معناتها داخلية كيف ما سوقت وباعوها لهم وهما معناتها بطريقة يمكن سهلة استهلكوها. فكرة أنه محقورين مهمشين ونحن جهة داخلية. ما هاش داخلية. الثنية متاع منزل شاكر اللي توصل لكسفاق اللي معناتها ثنية ناتورال قديمة من أول الدنيا، اللي هي عرقاب على منزل بوزيان حتى توصل حتى لسفاق. سي ناتورال باش توصل لها. معناتها نحن نخلقوا مشاكل ونغرقوا فيهم. حسن زرقوني قاعد بوزيتيفي. اي مش بالفارغ فما امور موضوعيه. ها الفوسفات سيدي بعنا اكثر، معناتها انتجنا اكثر. مازلنا ما بعناش. اما 1.3 الاف طن مليون 1.3 مليون طن. معناتها مش اوكا معناتها كان نوصلوا بالاخر العام نعملوا 6.5 فوالا، نعملوا حتى 3 مرات قد هذايا ولا 4 مرات احسن من العوام اللي قبل. 80% من التوانسه متشائمين يراونوا البلاد ماشيه في الثنيه الغالطه. وش نعطيكم برشا ارقام ورا بعضهم اللي انت خرجتهم في السبع الاراء نتاع شهر ماي، اللي هو صار بعد الاقاله نتاع نجي جلول ووزيره الماليه سبع الاراء. هذا حسن زرقوني. اي كل ارتباك للحكومه بسرعه، كل ارتباك للحكومه دائما يشنج الناس في تونس. واذا هو بيدو معناتها ما فماش معناتها تفسير بيداغوجي للاقالات او للاستقالات، العباد زاد هي تتشنج. نذكر الكونتكست انه احتجاجات في تطاوين، احتجاجات في عده مناطق في الجمهوريه في تونس، مشاكل الكوره، الاقالات، مطالبه باقاله الحكومه، مطالبه بانتخابات مبكره. هذا الجو العام اللي جاء فيه صبر الآراء هذا 80.1% رقم قياسي اول مره نوصلوا له منذ 6 سنوات من التوانسه اللي راوا انه تونس ماشيه في الثنيه الغالطه. كيف تطور الرضا على اداء الشخصيات اللي في الحكم أضعف رقم يحقه الباجي قايد سبسي منذ توليه رئاسة الجمهورية عنده عامين ونص. يظهر لي 38% نسبة الرضا و54.6% نسبة الرضا على رئيس الحكومة. كيف في أضعف النسب اللي يبدأ ب66 عمل 68 عمل 65 وبطل 54.6%. هذه أهم الأرقام اللي في بعضها. حسن زرقوني كيفاش تقرأها؟ أول شيء على خاطر ما فماش كنا كلمة بصيص من الأمل، ما فماش الأمل لسبوار. هو سياسي مش يخرج الفلوس من مكتوبه ويبدأ يصرف ويدور العجلة. هو ينجم يعطي كان الأمل للناس. إذا السياسي ما عطاش الأمل للناس أنه الغد باش يكون أفضل أو حتى اليوم باش يكون أحسن من ذي قبل،
معناتها صعب انه المواطن يقبل وضعه، وهي الحكومه مش هي المسؤوله الوحيده. راهو معناتها كي نقولوا نحن تونس مش ماشيه في طريق الناس يقولوا اتجاه الخطا 80%، مش معناتها الحكومه، لانه كان مش نركزوا كان على الحكومه نبداو غالطين في التحليل، لانه حتى الشرطي والا معناتها الشباب اللي طلعوا في استاد وضربوا بعضهم، كل شيء يوحي بكونه الناس ماهيش متضايقه، اقول لك معناتها متقلقه، مش على خاطر الحكومه ما عندهاش مشكله، ماهيش هي المسؤوله اللي صار في استاد، مش هي المسؤوله اللي صار في تطاوين، مش هي المسؤوله، مش قاعد نبرئها هي مريبوست. اما القرار اللي يجي من بعد يخلي الناس تطمئن انه هذا ما عادش باش يتعاود لهنا، هذه مسؤوليه الحكم. صحيح. هو راهو الحقيقه الامر وقت اللي نحفروا برشا نلقاو انه الناس تحب روحها محميه، تحب هي لا بروتيكسيون اكثر شيء مطلوب. تونسي يحب يحمي عائلته، يحب يحمي مستقبله، يحب يحمي نفسه، ومعمل على الحكومه مستانس. فما ريفلكس بريسك قديم انه 60 سنه مستنسين بورقيبه يحمي، وبعد بن علي بالقوه يحمي، ولا ما يحميش بكل اذا هو واحد ما دخلش في سيستمه. دونك كلمه الحمايه، وحتى ترامب كيش ربح مو قال الامريكان انا باش نحميكم، وتوا مارين لوبين باش طالعه هي الوزن حقه 20%، توا 40%. علاش؟ على خاطر قالت للفرنسيس انا باش نحميكم اقتصاديا، باش نحميكم اجتماعيا، وباش نحميكم حتى هويتيا. دونك حكيت لا بروتيكسيون ولا دوموند دو بروتيكسيون قويه برشا في العالم الكل. وقت اللي فما دي انسيرتيتود، وقت اللي فما الناس العباد ما عادش عارفه وين ماشيه، بلادهم وين ماشيه، عائلتهم وين ماشيه، صغارهم وين ماشيين، هو وين ماشي، يقول لك نحب شكون يحميني. دونك فما مشكله تاع امل، فما مشكله تاع نقص حمايه تاع، وهذا كله يخلي انه العبد مش مرتاح. اكثر المتشائمين هما الصغار، هما القارين برشا، المثقفين ولا المتعلمين اكثر. اقل الناس تشاؤما هما الكبار في العمر اللي فاتوا 60 سنه، واللي هما اقل تعلما. والبروفيل بالضبط هو نلاحظوا فيها. دايوغ مثلا تقول لي انت مثلا سامي عبو ولا شكون اليوم يقول لك عاد فيها الثقه انا وكل شيء، هو اللي هما قارين. معناتها شوف البارادوكس، معناتها اون جينيرال زعما معناتها اون تاكس معناتها لو كون المخيم نتاع سامي عبو معناتها الشعبويه وعدم الطرح السياسي. معناتها تقول لك ما فما كان القلم نتاع لا لوت كونتر لا كوربسيون. il se trouve que la lutte contre la corruption هذه حاجه مطلوبه من الناس القاريه، ولات توا من الحوايج الاكثر. وهي الاولويات عند التوانسه حسب السونداج نتاع شهر ماي سيجما. اولويات تونس المغرب بالضبط المنتظره من الحكومه هي مكافحه الفساد، هي المالي والاداري 21% براتيكمون، وكانت 17%. دونك طلعت مكافحه الارهاب قعدت نفسها 17%، تحسين ظروف العيش والحد من غلاء المعيشه 15%، معناتها هذا يطلع كان 11%. دونك فما جو. دونك اليوم المعلومه اللي جاتنا اليوم الصباح جات في وقتها. الناس تستنى في سي البيجي قايد سيبسي باش يقول حاجه، باش يوضح. وما ننساوش كلنا انه البيجي قايد سيبسي دائما كان هو الايغويوني ولا ايغويون توجور لا في بوليتيك في تونس. معناتها لينا عام ذكروا اخر شهر ماي، معناتها يحرك يحركها ويقودها بالمقود. عرفت يقول لك ماشي باش نمشيو لغادي ولا باش نمشيو هون. دونك الناس تستنى فيه. قانون المصالحه بسرعه ما عادش عندنا وقت. هل تعرف الاحكام التي ينص عليها مشروع قانون المصالحه الوطنيه؟ نعم نعرفهم الكل 2%، نعم نعرفهم أم مش الكل 28.8%، لا ما نعرفش أحكام القانون 69.2%. باش نخرجوا من هوني في كلمة أنه الناس ما تعرفش التكست ما تنشرش. وليه تكست ما تنشروش؟ علاش؟ لأنه ظاهرة لأنه التكست متاع جويي 2015 هذاك منشور ومعروف، وداير إلي بوبليك. اللي باش تغير فيه اللي هو الاقتراحات ورئاسة الدولة معناتها موافقة على كل الاقتراحات، تقول لك أنا نتعامل فيها معهم إيجابيا. ذوما مريناهمش وكان فما مع أو ضد 44%.
ومع 39% مقسومه. فوالا مقسومه. وهذا دور الميديا معناتها وسائل الاعلام، خاطر هو المرآة كان وسائل الاعلام. وسائل الاعلام اللي الناس اللي ضد معناتها حاربوها بشراسه، اللي الناس اللي معاه ما مشاش ما ريناهمش برشا في البلاتوات كما قال لي. 30% مع اقاله ناجي جلول، 68.8% ضد الإقالة. وإقلب المعطيات هذه لوزيرة المالية، 62.4% مع الإقالة و 18.8% ضد الإقالة. بالنسبة لوزيرة المالية مفهومة توانسة مع الفاق اللي صارت هذيك الكل حملوها مسؤولية تراجع الدينار. ناجي جلول ما فهموش انكومبريونسيون بالضبط، هذيك هي معناتها توانسة في الانكومبريونسيون. دونك ما خرج حتى البيان نتاع رئاسة الحكومة معناتها خرج هو وكان واضح، لكن ما استوعبوش الناس ولا هذه، لانه تعرف لانه هو عنده وزنه سياسي في الحكومه، لانه اكثر من ماهوش تكنوقراطي، هو وزن سياسي باش يرجح الكفه. انت كنت قبيلك كنت استضفت وزير عنده وزن سياسي، سكرتير جنرال دي بارتي او بوفوار. هو كذلك نجي جلول عنده وزن سياسي من نفس القبيل، نفس الوزن. ما فما مشكله نتاع اكيليبر معناتها. اليوم يمكن معناتها انا قلتها بكري انه اذا نجي جلول ثقل على الحكومه لازم يمشي، لكن الناس ما تفهمش. انا عندي سؤال في الاخر بالكل حسن زرقوني، في هذا الكل تنجم تخرج حاجه بوزيتيفه بار اللي قلتهم لنا ملول في البحر؟ شوف نجم فما اون نوسيون فيلوزوفيك مهمه برشا، ما نحبش نفلسف على العباد في اخر جمعه نهار الجمعه كي قبل ما، لكن لازم تتقال. كونسونطرونو، خلينا نركزوا على الوقت اللي نحن عايشينه تو. كل واحد على صغاره ولا على اخواته ولا على امه ولا ابوه، جست معناتها اكل مومون الوقت اللي هو قاعد يعدي فيه يركز عليه ويردوا احسن. فقط إذا كل واحد يعمل هكا يمكن هكا من ناحية هذه، من ناحية تاع كل شخص، ومن ناحية الجماعية. فما الحقيقة السياسيين لازم عندهم مسؤولية أنهم يعطيوا الأمل للناس، لأنهم هما بياعة أمل فقط. شكرا حسن زرقوني مدير عام سيجما كونسي، البارومتر السياسي لشهر ماي. نقابلوا شهر جاي إن شاء الله. إن شاء الله. شكرا.